اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله.
اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله.
اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله.
اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحابه الأغيار عدد نعم الله وأفضاله.